اعطيني طيارتين، مش بعرف شو قصة الطيارات بس حسيت بحبهم، فكذا حدا طالب طيارة معي. خالتو وين جهاز التحقق؟ هذا هو جهاز التحكم، هو فرد ليزري بجهاز تحكم له. تاخذ مثل هي؟ ما بيعرف. لك شو اخذ انت؟ هاي وحدة ثانية. لا لا اتركه ياخذ يده. شو هي؟ هي ولا هي؟ هي هات هات. خليه ياخذ وحده معنا. الطيارة خذ. قد ايه هدول؟ هاي بدها السيارة ولا؟ لا. هذيك اللي بايده الشاب الثاني. ايه. هاي بلاها. قد ايه صاروا؟ 48. 48. ايه معي انا، ايه بس لك اتركوا اتركوا معنا. لا لا عيسى بدك سيارة خليها، شرطة بترجع هي. الحديد. شو؟ بدك هاي؟ ما بيأثر، قد ايه صاروا؟ ليه فرجيني؟ اعطيني 5، تعال اقول لك. انت ايه بدك كمان؟ ايه حاضر. بس هي. هاتوا. يا هي يا هي. يلا اخذتوا يلا، هي واحدة. اثنتين؟ هي يلا. وحدة. يلا اخذت لك وحدة، روح. قد ايه صاروا؟ 80 و50 130. تفضل يا شاب. هات يا حلو هات. هاي 100. هاي سيارة. تفضل يا شاب. بدي 10. تفضل يا حلو. جبت لك ليكا جوا. يلا تعال. 130. شكرا. تفضل ليكا جوا السيارة جبت لك اياها. شو؟ يلا نروح ناخذ الاغراض من ال market. انا كثير انبسطت معكم، كثير حبيتكم كمان، okay؟ كل ما اجي لهون بدي اسلم عليكم، اتفقنا؟ دير بالك على عيسى، ايه؟ لانك اخوي الكبير. يلا بدك شيء؟ اعملوا لي bye هون. bye. انت اعطيني بوسه. يلا bye. bye. عيسى اعمل لي bye. عيسى اعمل لي bye. اعمل لي bye هون. عيسى خارج تغطية. هيك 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 هيك.